السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أبو صالح، مساك الله بالخير. هذه قصيدة سميتها ما سويت سوي بك. ما سويت سوي بك. الحضيض يا جماعة اللي بارن بوالدينه هذا هو السعيد بالدنيا والآخر. نصيحة لكل غافل عن والدينه، اتق الله فيهما، أبوك وأمك هما الطريق إلى الجنة. لا تلهي عنهم بالأصدقاء والمشاغل، والأولين يقولون ما سويت سوي بك، بمعنى ما تفعله بوالدينك سيفعله أبناؤك بك عندما يكبرون. جب لهم هدايا، فرحهم، اجلس معهم، رحبهم للعمرة، اكشتبهم، عطهم من حلالك يوزعونه، اشعرهم انهم موجودين، قبل اياديهم، لا تقصر عليهم بشيء، عطهم قبل ما يطلبون. ولا شفت حديهم ضايق صدره تقرب له وناظر وش اللي مضايق صدره، لا تقول وش حيث اخواني ما يهتمون بهم، اكسب الاجر لاجل لا تبرت، قاموا بك عيالك واللي قدم السبت يلقاها لحد. تواضع الوالدينك يرزقك الله. ولي طلب من كل من يسمع هذه القصيدة من ذكر أو أنثى أن يذهب إلى والدينه ويشتري لهما هدية علشان خاطري، واللي والدينه راحوا للحق يدعي لهم ويتصدق لهم، وليس هناك أفضل من صدقة الماء. والشي هذا مر على محاتيكم، تدقلت لأمي يا ميمتي أي شي تبينه قولي لي، لا تقولين لإخواني وخواتي. وبعد 30 عاما قالها لي ولدي محمد، يا أبوي لا بغيت شي، قل لي لا تقول لإخواني وخواتي. وهذه مناسبة قصيدة ما سويت سوي بك. ما سويت سوي بك. شد قلتها لأمي قبل عدة سنين، احتجت شي يا ميمتي فذكريني. يا ميمتي طالبت برد لتدين، أبي سواتي بيت بعيالي تجيني. قولي لي ويش تبغين يا قرة العين، أجيبي يمتك كل ما تطلبيني. قالت لي ما ودي على طول تعطيني، حالك ضعيف والبشر عارفيني. كلامي لأمي تتعدى 30، أعوام راحت وكلنا رحليني. قصدي رضاها وبرها يا الميامي، سويتها بأمي وراده جنيني. عقب صلاة الفجر من يوم الاثنين، قال أهلي محمد عقب هالسنيني. لا احتجت شي يا ابويا مر على العين، لا تقولي لاخواني ولازم تجيني. لا احتجت شي يا ابويا له بعد حين، لا تروحي لاخواني انا لك معيني. من عرفتي للعلم وانت اللي تعطي، دين علي لا بدي ما رد
ديني ختم كلامه لي يوم انه ينادي هذا الكلام يا ابوي بينك وبيني كل الذي سويت بامي هك الحين رده لي محمد بعطف وليني إلى بغيت العز وتكسب ملايين أمك وأبوك أحسن بهم يا ظنيني نصيحة للي يا بعيالي سنعين يحسن على ما قال بالوالديني أبوك وأمك برهم بالموازين لرضيتهم أبشر بأمر ثميني تصيري بالدنيا مقام العزيزين بالآخره جنه وخلك فطيني لدمهم حيين اكسبها الاثنين تلقاه بعيالك وهذا يقيني بكرة إلى ما توجوك المعزين ما ينفعك لو صحتي واشي